سامويل كولت من مور ما اخترع المسدس شنو قال؟ الآن استوى الجبان والغبي. دابا مع les claviers، مع les commentaires، فيسبوك، انستغرام وما الى ذلك، الجبان ما بقاش جبان، ولا جبان أس 2، جبان أس 4. علاش؟ من قبل ملي كتشد شي pistolet باغي تيري في شي واحد، خاصك تكون حداه في واحد ال périmètre، سواء قدامه، سواء وراه، سواء في جنبو، المهم خاصك تكون حداه. دابا لا، دابا الانسان كيتيري فيك عبر مئات الى الاف الكيلومترات، والادهى من ذلك انه يقدر يكون خايف منك وداير faux profil. وعر من هادي كاع، يقدر يكون هو دري وداير faux profil ديال بنت. شو درجة الجبن ودرجة.